هناك صلاة ستكون آخر صلاة لك في الدنيا. إن آخر صلاة لي وآخر صلاة لك لا ندري متى تكون. وحتى تكون أيها المؤمن مستعدا للقاء الله بصلاة هي آخر صلاة خاشعة، آخر صلاة مطمئنة، آخر صلاة باكية، آخر صلاة خفضت وركعت لله جل وعلا، فكن على استعداد أن تكون صلاتك كل صلاة هي صلاة المودعين، لأنك يوما من الأيام لن تصلي بعد تلك الصلاة. والموتى رحمهم الله وأسكنهم فسيح جناته جميعهم صلوا، وكان آخر صلاة لهم ما كانوا يعلمون أنها ختام الحياة، ولو علموا لأحسنوا ولجودوا ولبكوا ولسجدوا ولعظموا الله في الركوع ولجرت مدامعهم، لكن الموت أخذ كثيرا منهم بغتة، يتمنون والله أن يعيدوا الصلاة الأخيرة على الأقل. لماذا؟ حتى يختموا الحياة بها. وإليك أيها الحبيب بعضا من الوصايا حتى تكون صلاتك خاشعة، حتى تكون صلاتك صلاة المنيبين المخبتين الخاشعين التائبين الذين تعلقت قلوبهم في بيوت رب العالمين. عليك أيها المؤمن أولا إذا أردت الخشوع في الصلاة وأن تكون صلاتك مطمئنة، أولا عليك بانتظار الصلاة بعد الصلاة. انتظر الصلاة، لا أن يكون بعضنا إذا قال المؤذن الله أكبر نظر في ساعته وهو مشمئز كأنه يدعى إلى شيء لا يحبه، فيأتي إلى الصلاة كسلان، ويشابه المنافقين الذين لا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. علق قلبك ببيت الله وانتظر الصلاة بعد الصلاة. كثير من كبار السن الذين ألفوا الطاعة ليس عندهم ساعات منبهة ولا يحتاج أحد ينبههم للصلاة، إنما هم قبيل الأذان تجدهم قد استعدوا وتوضأوا ولبسوا أجمل الثياب ومسوا الطيب وذهبوا إلى بيوت الله. إذن انتظار الصلاة أي بقلبك. الثاني من وسائل الخشوع أن تتوضأ قدر إمكانك لكل صلاة، لا تصلي صلاتين بوضوء واحد، مع أن ذلك جائز، لكن الوضوء طهارة، الوضوء كفارة، الوضوء منقل للذنوب، كما قال عليه الصلاة والسلام إذا غسل يديه خرجت ذنوبه مع الماء أو مع قطر الماء أو آخر قطر الماء. بل وثبت في الحديث أن الذنوب تخرج من تحت أظفار المتوضئ. ما أجمل أن تتوضأ لكل صلاة، حتى ذكر بعض أهل العلم أنه عليه الصلاة والسلام ما نقل أنه توضأ أو أنه صلى صلاتين بوضوء واحد إلا ما ندر. توضأ، والوضوء ماء قليل لكنه يذهب الأدران اللي رأتها العين واللي بطشها اليد والتي سعى إليها القدم واللي استمعت إليها الأذن. والله إن الوضوء لنعمة. فمن أسباب الخشوع أن تتوضأ. والثالث أن تتوضأ قبل الأذان. هذا أولئك الذين يستعدون للقاء الله. قبل الأذان تكون على استعداد، لا أن تتوضأ بعد الأذان ويأخذ الوضوء منك نصف ساعة، ربع ساعة، 10 دقائق، فتأتي ثقيل القدم متقاطر الماء ثم تصلي في أواخر الصفوف. ليكن وضوءك قبل الأذان دائما استعدادا للقاء الملك سبحانه وتعالى. توضأ لكل صلاة. الثالث الاحتساب. وقبل ذلك أن تسمي عند الأذان، أن تسمي عند الوضوء، أن تسمي عند الوضوء، لأن الوضوء عبادة، والعبادة تحتاج إلى نية. وبعضنا يتوضأ عادة ويطرطش بالماء طرطشة ويخرج وهو لم يستشعر أنه يتوضأ لأنه ذاهب للقاء ربه. الثالث أو الرابع من وسائل الخشوع أن تختار أحسن ثوبك، لأن الله يقول: يا بني آدم
خذوا زينتكم عند كل مسجد. ومن الخطأ الشائع أن بعض المصلين ثوبه الجميل يلبسه إذا دعي إلى فرح أو إلى زواج أو ذهب إلى مناسبة أو ذهب للقاء في عمل أو راح للوظيفة، لبس الثوب الجميل وكوى الشماغ الجميلة وذهب إلى هناك متعطرا، وإذا أراد أن يقف بين يدي الله لبس ثوب النوم أو ثوبا ملطخا أو ثوبا به رائحة، ولم يهتم بالزينة، مع أن الزينة التي وهبك إياها هو الله. أتجعل الخلق يرون الزينة والخالق الذي وهب الزينة لا يراها؟ يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. ومن الزينة ثوبك الجميل، ومن الزينة أيضا أن تستاك عند الوضوء وأن تستاك قبل الصلاة، لأنك تطهر أنفاسك، لأنك ستكلم ربك. وإذا رأيت أحد الناس يتجمل للمخلوقين، وإذا أتى أمام الله فالثوب الرث والثوب القذر أو ثوب ملطخ، حتى أن بعض الآباء والأمهات أطفالهم إذا لبسوا الثوب الجميل قال افسخ ثوبك، هذا للمدرسة، هذا مهب للمسجد، هذا للمدرسة. كيف نربيه على أن الجمال أمام المخلوق ولا يكون أمام الخالق؟ إذن من علامات أو من بدايات وأسباب الخشوع أن تختار أجمل ثوبك، وأن تمس أجمل طيبك، وأن تتجنب الروائح التي تؤذي من حولك. بعض الناس قد ينتن بدنه ولا ينتف إبطه ولا يغتسل ولا يتعاهد بدنه بالطهارة ولا بالنظافة، فيقف أمام المخلوقين وقد أنتن من حوله. وبعض الناس يذهب الخشوع لأن هذا المصلي أتى هذا المصلي ولم يتعاهد بدنه. الثوم والبصل والدخان والشيشة كلها معاصٍ إذا أتيت للمسجد وقد تلطخت بها. لما؟ لأنك ستؤذي ملائكة الله، وستؤذي عباد الله الذين قدموا إليه جل وعلا يناجونه. ومن علامات أو من وسائل الخشوع في الصلاة أن تأتي ماشيا خاشعا عفيف العين قاصر الطرف حتى لا تنشغل قلبك. اذهب على قدميك، حاول أن تمشي إلى المسجد، لقوله عليه الصلاة والسلام لبني سلمة دياركم تكتب آثاركم. أي يا بني سلمة لما رأوا مكانا قد فرغ حول مسجد الحبيب تحولوا إليه وانتقلوا ببيوتهم إليه، فلما رآهم الحبيب قد قربوا من المسجد قال دياركم تكتب آثاركم، لمعنى ذلك أنكم لو بعدتم وسكنتم في المساكن الأولى خيرا من دنوكم من المسجد. لما؟ لأن الخطى إلى بيوت الله كفارات. الخطى إلى بيوت الله كفارات، خطوة ترفعك حسنة وأخرى تحط عنك خطيئة. فإذا كان لك 1000 خطوة للمسجد هنيئا لك. والبعض يقول بشرك باب بيتي أمام باب المسجد، شكر الله لك حرصك، لكن هذا ليست خصلة تفتخر بها، بل إن الخصلة التي تفتخر بها وترجو الله بها الأجر أن يكون بيتك بعيد حتى تمشي وتذهب وتغدو، ومحطة تنقية الذنوب من الذنوب والآثام منك على الخطى. ومن وسائل الخشوع في الصلاة أيضا، تلاحظون ما بعد دخلنا المسجد إلى الآن، هذه كلها وسائل. أن تفرح بالأذان، فإذا قال الله أكبر أن يهتز قلبك فرحا، لأن الله أكبر وهو الكبير المتعال، أنك ستلاقيه. تصور لو اتصل عليك متصل وقال الثري الفلاني أو العظيم الفلاني من الخلق يبغى يقابلك بكرة الساعة 10 صباحا، تلبس أجمل ثيابك وتطيب وتروح قبل الموعد بساعتين وتنتظره في المختصر، وإذا فتحوا الباب الساعة 12 مع أنهم قايلين لك الساعة 10 لكن تأخر، فلما فتح الباب عسى ما تأخرنا عليك. ماذا يقول أهل الدنيا لأهل الدنيا؟ تعبكم طال عمرك، راحة للمخلوق أن تنتظره. لماذا لا ترتاح في الانتظار للخالق جل وعلا؟ أن يتابع من وسائل الخشوع في الصلاة
أن تتابع المؤذن وأن تقطع كلامك عن الخلق، لا تنشغل بالسوالف. إذا قال الله أكبر، لو السالفة توك باديها، توك شارع في القصة، اقطع الكلام وأوقف كل حديث واستنصت الناس وتابع المؤذن. فإن من تابعه ثم سأل لمحمد عليه الصلاة والسلام الشفاء الوسيلة، حلت له شفاعة محمد عليه الصلاة والسلام. إن الخاشعين هم الذين إذا قال المؤذن الله أكبر انتفضوا. وكانت عائشة تقول الرسول صلى الله عليه وسلم يكون في أهله وفي شأن أهله، فإذا قال بلال الله أكبر كأنه لا يعرف أحدا منا أو أحدا لا يعرفه، توقف ما يتكلم مع أحد، انطلق إلى المسجد. من علامات إذن الخشوع ومن وسائلها لكي تحصل الخشوع، إذا قال المؤذن الله أكبر فاجعل الله أكبر واترك عنك الأصغر، وكل الدنيا فانية ويبقى العظيم جل وعلا. ومن علامات الخشوع أيضا أو وسائله، من وسائل الخشوع أن تدخل المسجد بعد الوصول إليه برجلك اليمين، وأن تسمي وتصلي وتسلم على خير الورى بسم الله. قبل ذلك خروجك إلى المسجد هناك ذكر تستعصم به من الشيطان الرجيم. إذا خرجت من البيت بسم الله، آمنت بالله، توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. ما هي جائزتك؟ تنحى عنك الشيطان، ما يأتيك في الصلاة يوسوس لك. ثم قيل لك هديت ووقيت وكفيت، يا الله من فضلك هداك ووقاك وكفاك. ثم تأتي للمسجد لأن الشيطان قد ندب شيطانا اسمه خنزب. هذا الشيطان تخصص في إفساد الصلاة، وبعض المصلين يصلي وترد صلاته كالثوب الخلق في وجهه، تضرب بوجهه وتقول هي ضيعك الله كما ضيعتني. ويصلي الرجل بجوار الرجل وصلاة هذا تصل إلى السماء وتفتح لها الأبواب، وهذا الذي بجواره كلهم مصلين جماعة، وهذا لم يكتب له من صلاته إلا عشرها. ما الفرق بين الصلاتين؟ كلهم ركعوا وكلهم سجدوا وكلهم سلموا. إنه تعظيم الله في قلب هذا وعدم تعظيمه أو نقص التعظيم في قلب ذاك. فإذا دخلت المسجد فبرجلك اليمين، واستعذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. يا الله من فضلك انفتح الله لك باب الرحمة. واعلم إذا أتيت المسجد إذا الصلاة حاول أن تصلي في الصف الأول على يمين الصف، فيمين الصف الأول أفضل من يساره، ويسار الصف الأول أفضل من يمين الصف الثاني. حاول أن تبكر وأن تصلي على اليمين، لأنه ورد حديث عنه صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على ميامن الصفوف، يمين الصف يصلى عليه. ثم بعد ذلك إذا وقفت ورفعت يديك اعلم أنك تقف هكذا، بتصلي السنة، ترفع يديك وأنت تستشعر ما معنى رفع اليدين هكذا. من السنة أن تبسط اليدين الكفين وأن تستقبل بهما القبلة، وأن ترفعهما إلى فروع الأذنين أو إلى حذو المنكبين هكذا. ما هي هذه الصفة؟ ما هي هذه؟ هي صفة الاستسلام. أنت لو جاء واحد بحربة في ظهرك يريد أن يطعنك وقال استسلم، ترفع يديك ولا ما ترفعها؟ هذا رفع اليدين للاستسلام، هذا فعلنا أمام الرحمن. نحن نستسلم بين يديه ونعلن ضعفنا ونعلن أننا ضعفاء بسطاء عبيد أذلاء بين يدي الملك جل وعلا. ثم تقول موافقا، ما تقول كذا ثم تقول الله أكبر، يتوافق لفظك مع فعلك الله أكبر، وتضع يدك على صدرك اليمنى قد قبضت بها اليسرى أو بسطتها أو وضعتها على الكف. كل الصور هذه جائزة. وترخي عينك في مكان السجود. لماذا؟ لأن قولك الله أكبر وتحريك يديك هكذا
يكشف الحجاب بينك وبين الله. الله جل وعلا تلقاء وجهك، الله تلقاء وجهك. أين الحياء من الله؟ اللي ينظر في الجوال، واللي يعدل الساعة، واللي ينزل أكمامه، واللي ينظف أنفه، واللي يصلح شماغه، واللي يخرج من صوته الجشاء، واللي يتثاءب، واللي يحك راسه. وين أنت أمام الله؟ إذا قال العبد الله أكبر انكشف الحجاب بينه وبين الله. فإذا كان يستشعر ذلك خاطبه الله. كيف يخاطب الله عبده؟ قبل أن تخاطبه تطرق الباب عليه. كيف يطرق العبد على ربه الباب؟ دعاء الاستطراق: سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك، وأدعوك أن تغير المفتاح. هذا مفتاح دعاء الاستفتاح. غير مرة سبحانك اللهم وبحمدك، ومنها اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وللمعلوم يا أحبابي، اللهم باعد بيني وبين خطاياي حديثه أقوى من حديث سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك. والأولى أن نقول هذا الدعاء اللهم باعد بيني أكثر من دعائنا سبحانك اللهم وبحمدك. فإذا فتحت طرقت الباب انفتح، كأنك تقول يا رب افتح لي، هو تلقاء وجهك. فإذا قلت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم حتى تطرد خنزب شغال ومعك ويصرفك ويذكرك بكل ما تنسى. فإذا استعذت ثم سميت ثم قلت الحمد لله رب العالمين، إذا قلت الحمد لله رب العالمين تدري من اللي يرد عليك؟ رب العالمين، فيقول حمدني عبدي. الله أكبر، سبحان العظيم. يرد عليك ربي نعم. الرحمن الرحيم أثنى علي عبدي. مالك يوم الدين مجدني عبدي. حتى يقول هذا عندما تقول إياك نعبد وإياك نستعين إلى آخرها، يقول الله هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. الوقت انتهى وأسباب الخشوع ما انتهت، لكن معاشر الأحباب أهتف في آذانكم هتاف أسألكم: لو أن ملك الموت دخل مع الباب هذا ثم قال لنا صلاة العصر هذه في يوم الأحد هذا آخر صلاة لكم في الحياة، كيف ستكون صلاتكم بعد قليل؟ ورب العالمين أمر ألا نصلي المغرب لأنه سيختم آجالنا. ألا تكون خاشعة؟ ألا يكون العبد فيها باكيا؟ أسألكم بالله جميع، من اللي قال لك أنك بتصلي بعد العصر هذه صلاة أخرى؟ العلاج: صل صلاة المودعين دائما، وكن على استعداد للقاء الله. اللهم اغفر لموتانا واشف مرضانا وعاف مبتلانا، واغفر لآبائنا وأمهاتنا، واجعل أخرانا خيرا من دنيانا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، والحمد لله رب العالمين.